وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا ومولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا ومولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا ونبينا وشفيعنا محمد معدن الجود والإكرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا الغوث الأعظم والأولاد سيدنا مرشدنا المكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন আর রহমানির রহিম মালিকি ইয়াউমিদ্দিন ইয়্যাকা না'বুদু ওয়া ইয়্যাকা নাস্তাঈন ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম সিরাতাল লাযীনা আন'আমতা আলাইহিম গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ-দাল্লিন।